كما تشاهدون حرارة الشمس في العراق. والآن معانا أحد المايعين بالخبطات. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو رايك بهاي الحرارة في العراق؟ والله حرارة كلش، يعني ما تتحملها نهائيا. يعني انا جاي احط الخبطات واشتري دهونات، ويعني هاي الشمس عابتلها. يعني شو تسوي بوجهي؟ سوي اسود؟ لويش؟ ليش هيك الله يقبلها؟ ليش هيك؟ ليش احنا شو نسوي نقابل؟ يعني انا خبطة حطا واتعب الليل كله، الليل كله جاي اسهر، يعني البخ منا والبخ منا، وبعدين الشمس تجي تسوي هيجي. انا اطالب الحكومة بان يخلوا سقفيه بالشارع حتى الناس تستفاد يعني من عندها. حيدر العبادي وين؟ لويش هيجي يا حيدر العبادي؟ يعني تقبلها وجهي يصير اسود؟ عابت لكم.